السلام عليكم، كي داير البنات؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. البنات، اليوم جيت نهضر لكم على هذا الكريم ديال les varices. راه كي زوين les varices، ها هو كي داير. ديما كنديرو نيت انايا عندي les varices، ها هو كديرو وكتبقى دير ليك في رجليك. كيكون عندنا حنا الوقوف بزاف في الكوزينة وفي الخدمة ديالنا. هاد الكريم زوين les varices البنات. وبالنسبة للاستعمال ديالو، كتدخل السيدة للدوش، كتخرج من الدوش ديالها ولا من الحمام، كتمسح مزيان وكتستعملو لديك البلايص اللي عندها les varices، في رجليها، في الفخاد ديالها. المهم ديك البلايص اللي عندها les varices كتستعمل ليها هاد الكريم ديال les varices هذا. البنات راه زوين les varices، هادشي فيها سميتو. المهم هو راه مزيان ديك، حيت حنايا كما قلت لكم كنوقف بزاف في الكوزينة وكيكون عندنا les varices. هادشي اللي بنقول لكم البنات، ولا تنساو ليا التشجيع منكم البنات.